قناة الحرف لتوثيق الشعر الشعبي بإدارة حسن فالح. يطل عليكم منتدى الشاعر الحي سعد محمد الحسن بإحدى أماسيه الدورية بعنوان يمتتون. فأهلا وسهلا بالجميع. وربكم بعد ما أعتب، أنا صحبان أسلسهم، إش ما نفخوا قشرهم حيل أعرف منين أطلع اللب. أنا صحبان أسلسهم، إش ما نفخوا قشرهم حيل أعرف منين أطلع اللب. أنا بعراسكم ما أجي مبدل عيب، أجي معسل وأتلقى اليجي لوحدي، وفواتحكم عواف تبوق من عندي. تنكرون الوصل تردون، تطلعوا لي فواتحكم وأقلكم وين متبدي. يجي الصيف وتعوفوني على مود البرحي والبربين، ويرد الشتاء تردون تتوسلون بالزهدي. من إبداع الشاعر البغدادي رائد أبو فتيان للشاعر منتظر الملاح. الأخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالبداية سمع كان حرت بخدودك الياقوت واندار النجف يا من جزان وفات، واندار خزر وعيونه خضر كبار، خزرني تقول يطلب ثاره، وانا مدولغ ومحتار، هاي خدود لو جماره، سكت وعيونه قالت ها موسيقى يعزف بممشاه، خزرني بحاجبه المرفوع، شلع من صدر صف ضلوعه، قل شلون بوداع، قلت له مراب جناعه، او ان عليك تال الليل، واندار اليتامى تقول فاقد والديه، وحسبتك كنز مدفون قلت تفيدني بعازه، بس ثاريك دون وما تحب للخير، تقود قدام عمد السحق القزازه، تفرح من نطيحا فرحة الدفان، بالموت اللي يصير وجيت الجنازة، وانا منعذر الشندوب، شويت القلب بسر تكون يتوب، ورد لمرافقك وانسى اللي صار وياك، وابد ما عفتك سلاح بكتف مطلوب، وبين ورد لمرافقك وانسى اللي صار وياك، وابد ما عفتك سلاح بكتف مطلوب، وبين للخلق عيبك، وعرفت صويحبك جيبك، يا من تدعي نيتك ما يطقنا الخير، عكسك ندعي خير صابنا يصيب. وانتقال اخرى الله يحفظك. بصحراء وامنيتك ماي المتاع، وانا ادريك منخل كلك زروف، غلطة وبالحضن من شايلك عود، معلمينك دمغ يا وجه التفوف، غلطة وبالحضن من شايلك عود، معلمينك دمغ يا وجه التفوف، ترد من تندفع مرجوح تشال، وتمشي على السمع خفاش الكهوف، ترد من تندفع حسبتك بصحراء وأمنيتك ماي المتاع، ما أدريك منخل كلك زروف، غلطة وبالحضن من شايلك عود، معلمينك دمغ يا وجه التفوف، ترد من تندفع مرجوح تشال، وتمشي على السمع خفاش الكهوف، نيت وياك كانت حرثة جمال، ونيتك درب شاط ولازم تلوف، ظلت وياك مرة وحنظل ذوق، فرقت وياك أحلى فرقة زلوف، ظلت وياك مرة وحنظل الذوق، فرقت وياك أحلى فرقة زلوف، راسك ما تميز بين رجليك، مالك وجه واحد ذي المشحوف، يا صياد. راسك الله يحفظك، راسك ما تميز بين رجليك، مالك وجه واحد ذي المشحوف، يا صياد صيدك، يا صياد صيدك داست الناس، ترى العميان شافت وانت ما تشوف، ما تسمع صليل وصهلة خيول، عصة تريد وين بين السيوف، رحت غزاي عود تجيب الرقاب، مو ساعة وترد للنوب مشتوف، رحت ما تسمع صليل وصهلة خيول، عصة تريد وين بين السيوف، رحت غزاي عود تجيب الرقاب، مو ساعة وترد للنوب مشتوف، سلاحك من وخش شو تريد اسميك، ترد مبيوق وانت رايح تحوف. هذا والسلام عليكم.